او شوي الشاعر رحمه الله. إذا صارت حقوق وطالب ومطلوب، وكل من رفيجه يريد ياخذ نوب، كل من رفيجه يريد ياخذ نوب، سرت والحق مبين والهدم مقلوب، سرت والحق مبين والهدم مقلوب، بهذيك الساعة والله ينفجد حسوب، بهذيك الساعة والله ينفجد حسوب، اللي يطي الحق لربعه ولا يميل بصوب، اللي يطي الحق لربعه ولا يميل بصوب، هؤلاء صفوي الباطل، هؤلاء صفوي الباطل، دايم ويا الحق حسوب ولا صفوي الباطل، دايم ويا الحق حسوب ولا صفوي الباطل، دايم ويا الحق حسوب ولا صفوي.